البلاد بخير والحمد لله يا ربي، عندنا خيرات كبيره، وعيدهم رمضانهم مبارك، واهلا وسهلا بالناس الكل. ونشوفوا فيكم حظ الدقله هذه، وش من دقله هذه؟ هذه دقله بربي ان شاء الله دقله نور. صباح الخير عليكم ومرحبا بكم في ال marché سوق الجملة الخضرة والفواكه ولاية عنابه. رمضانكم كريم ان شاء الله، تصوموا على خير وعافيه. عندنا الدقله ان شاء الله تبدا من 20 حتى ال 65، حاجة fort 65. المهم السومه راهي في متناول الجميع، اللي يحب يشري ب 20 يشري، واللي يحب يشري ب 25 يشري، واللي يحب يشري ب 40 يشري، واللي يحب يشري ب 50 يشري. المهم السوم كامل. احنا نجيو من الاخر ونقول لك وانا تاع 65 وانا تاع 20 ان شاء الله. هذه هي تاع 65. هاي تاع 65 اخوتي، وهاي هاي تاع هي اللي 65. تشهد على روحها. هذه تاع 65. هاي تشهد على روحها صح. وهذه تاع 20000 نشوفوا فيها درك، هذه بعد اللي نشوفوا فيها تاع 20000 فيها. هذه موديل جديد هاي. واش من دقله اللي محطوطة فيها؟ دقلة تاع طولقة هاي. هذه دقله طولقه. هذه دقلة طولقة. كيما هكا الباطا شحال فيها؟ كيما كيلو؟ هكا ها فيها رطل. فيها رطل. كيما هكا نبيعوا فيها واحد 17500. 17500. كيما هكا رطل. رطل لا. رطل. سما على الباط كي شغل مزيانين و مزين. لا لا، حتى السلعة ثاني ربي يبارك. شوف. اجبد كعب اجبد خليه سلعة يشوف. ها يا خالتي، ها سلعة صبرة ثاني، ها ها سلعة مش مخدوعة ولا قال ها. هنا النصبه تاعكم وش عيطونا؟ نصبة 8. مرحبا بالجميع الكل. مشاهدينا الأكارم، نلتقي وإياكم مرة أخرى في سوق الجملة، سوق عنتر ببلدية البوني وولاية عنابة. الساعة تشير إلى 4 تماما في هذه الصبيحة إن شاء الله المباركة. نقول لمتابعينا الأكارم صباح الخيرات، صباح المسرات من سوق عنابة. على سلامتكم عندنا في سوق عنتر. الحمد لله، رحمة ربي كلش مريقل لهنا، وربي يجيبها خير عافية، والحمد لله وصحة رمضانكم. هاي السلعة، هاي السلعة. هذه سلعة الواد الله يبارك. هاي سلعة الواد، ها متوفرة طول، متوفرة طول عندنا. مرحبا بك. كل يوم كاميون. مرحبا. بصلة متوفرة كل يوم في رمضان 3.5، ربي شلا تاعي ب 3000 وب 2500 في رمضان. وخويا من تاجر جملة أنت؟ تاجر جملة كل يوم لنا. منين جيت أنت؟ أنا من واد زناتي ونخدموا سلعة واد سوف. الله يبارك، انت اللي تجيب فيها بقى، انت مو انت على السوق. إيه أنا. ان شاء الله. كل يوم أنا في السوق. رمضان بخير إن شاء الله. فجر من سطيف ونخدم في عنابة عندي 20 سنة ولا 25 سنة قول. انت تجيب في السلعة للسوق تاع عنابه هنا؟ في السلعة سوق عنابة، عندي نهار بنهار وكاينين نهارات كل يوم. وبالنسبة للوفره تاع الانتاج كاين يعني في الجهات الاخرين، يعني في الغرب في الشرق؟ الانتاج كاين، السلعة كاينة فوق بعضها، الصح في الفلاح. في الفلاح. الفلاح هو الرسمي. اسمه كيبيع لكم الفلاح طايح تبيعوا طايح؟ الفلاح يبيع لنا طايح نبيعوا طايح. ان شاء الله. تبعتنا طريق وتبعتنا مصاريف ثاني وتبعنا كلش. كي ريق الفلاح روحوا ريقوا رواحنا احنا. وبالنسبة لكم يعني في السوق تاع عنابه يعني لاقين راحتكم لاقين؟ الحمد لله نخدموا normal، ما يذينا حتى واحد هنا في عنابه عنابه وفي سطيف سطيفيه. انت تاجر جملة هنا؟ نعم. واش تشوف الاجواء في السوق هنا تاعك؟ مليحة ربي يبارك، الاسعار في متناول الجميع، الامن كاين، رمضان مبارك ان شاء الله على الجميع، ونتمنى يعني تكون الرحمة بيناتنا، هذا واش. يا خويا مرحبا بكم في سوق عنابه. الاجواء راهي ملاحة، راهي بخير. عنابه الله يبارك معروفة يعني بخيراتها، الدنيا راهي واجدة الله يبارك، امن الدنيا ملاحة. بالنسبة للاسعار، الاسعار راهي مرفقه خلاه، مرفقه خلاه يعني الله يبارك. بالنسبة للعوام اللي فاتوا والعام هذا تسمى الدنيا واجدة. نجموا نعرفوا اسعار الفواكه اللي عندك؟ لا تنجم باين خلاص تنجم. ها بالنسبة للتفاح؟ بالنسبة للتفاح يدير من 35 لل 20000، كاين حتى ال deuxième 7000 5000، كاين السلعة الناقصة هذيك من 35 سلعه ال fort. وبالنسبة للطمسون كاين طمسون من 8000 ل 15000 راني شايف الله يبارك. عندنا الولكي، خيرات كبيرة، كاين ال fraise. كيما الولكي شحال؟ ال fraise شحال؟ الولكي 8000 7000 10000. ال vrai تاع العصفور. تاع ولاية الطارف. تاع ولاية الطارف. تسمى المعروفة على مستوى الجزائر كاملة. وبالنسبة لل fraise فراوله؟ وال fraise من 40 ل 30. والله الحمد لله الدنيا راهي بخير، الدنيا امن امان، عندنا كل مرافق كل كاين ان شاء الله. عندنا المسجد. عندنا الله يبارك، عندنا les restaurants، toilettes، دنيا ملاحه، دنيا ملاحه، الله يبارك، ملاحه. مرحبا بكم في سوق الجملة، سوق عنابة. لا إله إلا الله محمد رسول الله. بالنسبة لشهر رمضان، الأسعار راهي في متناول الجميع، في المفيد إن شاء الله. بربي إن شاء الله الخير وكاين، السلعة متوفرة، يا الدنيا هاي ملاحة. بربي إن شاء الله مع شهر رمضان، شهر الخير، بربي إن شاء الله يكون الخير. مرحبا بهم، اللي ما فطرش نفطروه، نعشيوه، نقديوه، حتى من الرقاد نرقدوه. مرحبا بكم في سوق الجملة بعنابة. بالنسبة للأمن هنا الحمد لله، نستحمدوا ربي، نشكر الأمن والاستقرار مليح، ونستحمدوا ربي ونشكروه على السلطات، على الحراسة، على كل شيء متوفرة، ومرحبا بالجميع، واحنا في خدمة الجميع. بوجمعة أبو علوش، سيدي الفاضل، شهر رمضان ساعات فقط تفصلنا عليه، ما هي الاستعدادات اللي قمتم بها بصفتكم ممثلين عن التجار وبصفتكم أيضا مسؤولين في الاتحاد الولائي للتجار الجزائريين؟ بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يبلغنا شهر رمضان احنا على صحة وعافية، ولجميع التجار إن شاء الله، وللأمة أجمعين إن شاء الله. احنا كما شاهدت ولاحظت يعني في السوق عندنا الحمد لله كاين وفرة من ناحية المنتوج، من ناحية كاين استقرار في السعر. احنا كما جرت العادة يعني ننسقوا مع مديرية التجارة في حملات تحسيسية وتوعوية بمناسبة هذا الشهر الكريم، على أساس أنه شهر عبادة، فهمت؟ احنا نطلب من جميع التجار والفلاحين ياخذوا بعين الاعتبار اخواننا المواطنين والتجار، وتكون مساعدة وتكون رحمه. واحنا من هذا الباب يعني نشكر جميع التجار تاعنا على الوعي، فهمت؟ لانه التجار تاعنا في شهر رمضان يقدموا خدمات يعني كثيرة لجميع الجمعيات الخيريه، سواء من الولاية وخارج الولاية وكذا، الدار العجزة وهلال الاحمر، وهم مشكورين على ذلك يعني، ونطلب منهم المزيد يعني في هذا الشهر، هو شهر تاع عباده، والانسان يخدم يدير تجارة مع ربي سبحانه ويفتح compte ليه هو يعني باه يخبي فيه الغدوه ان شاء الله. بالنسبة لاوقات العمل يعني في سوق الجملة هنا عنتر البوني اذكر. والله شهر رمضان يعني السوق تاع الجملة راه مفتوح 24 على 24، يجي التاجر في اي وقت يعني يدخل ويرتاح ويلقى راحته. كاين المرافق العمومية من وراء الافطار مباشرة، يكون المقاهي مفتوحه، مرحاض كذا، للصباح ان شاء الله. يعني تلت 24 ساعه. تلت 24 ساعه، على اساس التاجر اللي يتنقل ويجي لولاية عنابه هنا يلقى راحته، يلقى المقهى، يلقى المطعم، يفطر في راحته ويصلي. الامن راهو موجود يعني 24 على 24. كاين دورات تاع الدرك، الفرقة الاقليمية راهي مشكورة على البرنامج اللي سطراته على اساس تكون دوريات خارج وداخل السوق، وحنا في اتصال مباشر، التنسيق مع الجهات الامنيه. وكاين كما يخفاكمش كاين الامن داخل السوق كذا في الليل وفي النهار في كل وقت يعني، فهمت؟ احنا نقولوا مرحبا بالجميع، من جميع التجار من جميع الولايات. والسوق تاعنا راهو معروف، يعني السوق هو من الاوائل على مستوى القطر الجزائري من ناحية الاستقرار ومن ناحية الامن. احنا ويعني نشكر مديرية التجاره، يعني هي تنسق وترافقنا ويومي على اطلاع يعني على الاسعار وعلى وضعية السوق. وزيد من هذا المنبر نشكر السيد الوالي مؤخرا على التعليمات اللي اعطاها الصارمة لجميع السلطات المحلية على اساس ياخذ السوق تاعنا بعين الاعتبار، والنقاط السوداء اللي سجلناها كاملة راهم اخذوها بالاعتبار. والسيد الوالي اعطى تعليمات صارمة باه يكون ترميم السوق من ناحية الطرقات ومن ناحية قنوات صرف المياه و les gouttières تاع ال marché والغطاء تاع ال marché، وهو مشكور على ذلك. وبارك الله فيكم. احنا نتمناو الخير للبلاد تاعنا ونقولوا رمضان كريم للجميع ان شاء الله.